كاب اف ام الكلمة ليك. تو نمشيو للناس اللي مغرومه بالديكوراسيون يحبوا ديما يبدلوا جدا ويحبوا يبدلوا الديكور. حاضر بحذانا عاطف الباهي كالعاده كيما كل نهار خميس الديكوراتور عاطف الباهي. مرحبا بك عاطف. مرحبا بك عايشك. سافا الحمد لله لاباس. قول لي عاطف على شنو باش نحكيو نحن اليوم باش نحكيو على ريغل سويفر اللي نتقيدوا بهم باش نخلطوا لاناجونسمون دو صالون بارفي. لا ما به دونك انا باش نسالك سؤال سهل على الاخر. شنو هما لي ريغل هذوما اسويفر؟ لا ما ولا شنو ما صعب شنو هما احنا باش نحكيو عليهم مش دي نيميرو معناتها 1 2 3. لا هما دي ريغل مش دي زيتاب معناتها. يعطيك صحه بالضبط. بون اول حاجه لازمنا نعملوها في الصالون تاعنا هي كيما نقولوا نحدوا اللوزاج نتاع الصالون. قداش عندنا من نضيف قبل ما ناخذوا الصالون تاعنا باش قداش من واحد اون فا اكوير في وسط الصاله. شنو هي الاكتيفيتي الدومينونت في وسط الصاله. ومن بعد نعرفك كيما جرايه في الفرش واحد نتاع التلفزيون. نحي الجرايه من الفرش تحطها اللوطه تتكتفش التلفزيون. هذيك هي الصاله. انت تعملها ديما غير على طول. من بعد عندي سؤال ليك كملوا كل شيء. من بعد عندي سؤال محيرني بصراحه. مرحبا بك. دونك سينو قلنا هذوما بخلاف هذوما عندنا اول حاجه اللي نخمو فيها هي لورينتاسيون دو سالون. ولازمنا ديما اون برون كونسيديراسيون الفورم اللي موجوده فيها الصالون. معناتها ساعات واحد يبدا عنده صالون ريكتانغولير ويحط معناتها الموبل معناتها سولون لا لارجور نتاع الصالون اللي هو غلط ياسر. لازمنا نتبعوا السونس اللي ماشي فيه الصالون. اذا عندنا ريكتانغولير نحطوا لارجور معناتها صالون اون لارجور معناتها كيش يقولوها مش ماشيه مع اللونغور نتاعها بالمقلوب. يراهو كيكا نقسموا الاسباس نتاعنا ونصغروه برشا. مع اوترومون دي الصاله بالطول وتحطها بالعرض. بدل يعطيك الصحه تجي غلطه العمليه وتحسسنا تصغرها الاسباس. تصغرها ولا المنظر الكل خاطر تبدا جينيرالمون فيها منظر فيها فورم معناها المنظر الكل يتبدل يتقلب. يعطيك الصحه افكتيفمون. دونك لازمنا اون ريسبكت لا فورم اللي هي موجوده دو فاسون جينيرال. سينو هذا نقروه ملي نشريو الصاله ملي تشري تعرف الاسباس نتاعك فيه وتعرف شنو تنجم تجيب. هذيك موجوده اكيد بطبيعتها وباش نزيدوا احنا وقت الصالون باش ناخذوها سولون الاسباس تاعنا. ما نقولوش هاتو ناخذ ومن بعد عجبتني الصاله هذه. ساعات ما تدخلش حتى من باب الدار. يعطيك الصحه صحيت. بعد نلقى روحي في واحد في مشكله معناتها. دونك بخلاف هذايا ما نحطوش الصالون تاعنا سولون وين فما دي بريز. مثال ساعات فما الناس تشري الديار اللي يشري الدار مش بانيها هو يبداو فيها معناتها البلايص لي بريز معناتها اللي موجودين نتاع التيلي ماهمش تيدوي معناتها كونفينابلمون كيما لازم يكون نتاع اجونسمون دو صالون. دونك مش لازم باش نقعد انا نتربط بهم خاطر فما دي رالونج معناتها نجم نحط بهم الصالون تاعي في بلاصه اخرى. خاطر نجم انا نجي نلقى مثال لي بريز محطوطين معناتها بارابور لاكس دو لوميير مقابلين مثال مقابل الشباك ولا عاطي الضر اللي هو ما يجيش يولي عندنا غفلي في التلفزه. دونك ما يساعدناش. اول حاجه لازمها ديما تكون لاكس تاع التيلي يكون بيربونديكولير على لاكس دو لوميير معناتها ديما يكون باش تنجم من اي اونجل تتفرج معناها وباش ما يعطيناش رفلي باش نعملش رفلي في التلفزه. يعطيك صحه. سينو الصالون بيدها بصفه عامه كي معناتها ما غير ما نقولوا ياسر فما دي شوروم ينجم اللي يحب يشوف معناتها ينجم يختار على روحه. عندنا ملتيتود دو شوروم ينجم يمشي لهم. بخلاف هذاك عندنا في الصالون نجموا نبداو عندنا بليزيور زوبجي بليزيور موبل اللي هما دو ديفيرون ستيل ما غير ما نفيقوا نلقاو شارين اباجوره مثلا. تعجبني الكلمه اباجوره. خلي راجلي يكمل جملة. لا نعطي في دي زيكزامبل خليه يكمل جملة. انا استحملتك استنست بيك خليه هو يكمل جملة. ولا قبل حابين نفسر لك زاد فاس البريز خاطر يقول البريز نتاع ملكي شنو البريز عبير عرفت. اي انا جيت نسالك تقول بريز ولا بريز معناها. ما تخلي في قلبك هو دسم. ما حبيتش نقص عليها باش ما تتشتتش افكار. اك شتت له افكار وانت تمام. حتى القصر مرة أخرى. نرجع بخلاف هذاك قلنا عندنا نجم يكون عندنا ديفيرون ستيل معناتها في وسط لا ميم صالون. وفي الكا هذايا مش لازم باش نحاولوا نمسكيهم بالعكس معناتها اون شيرش كومون لي ميتر اون فالور. معناتها كي تبدا عندي انا اون سال مونجي معناتها دو ستيل كذا والصالون ستيل اخر ديفيرون ما نخموش باش نحافظوا على ستيل برك معناتها الاخرى نطفيوها معناتها ستيل الاخر نطفيوه. نون اون لي كونسونتر لي دو معناتها بالاكليراج
بدي تابي معناتها بدي كونسول بحاجه بالوان نتاعهم فهمت معناتها كيما نقولوا تعطي فوالا تعطي منظر اخر دار كي يبداو لي كوان ما يشبوش لبعضهم. يعطيك صحه وتخلق بليزيور ستيل باش انت بيدك معناتها تفرهد كي تنقل من بلاصه لبلاصه تسون كأنك خرجت من الاسباس هذاك مشيت لبلاصه اخرى زيد ولا مش كي تبدلوها في الدار معناها لا ولا لا بالعكس نجم تولي صاله تحسبها ساله مونجي تحسبها صاله تعمل برشا حاجات في برشا بلايص يعني تعمل برشا ساله تولي بيتنو برشا لازم لا سينو بخلاف هذاك عندنا معناتها كيش نقولوها الموبيلي لازم تعرف كيفاش تختاروا. ما نجيش انا نختار موبيلي شارجي مثال سورتو معناتها دو نو جور معناتها هنا احنا تو نخدموا ديما الستيل مودرن ولا كونتمبوران معناتها ماكسيموم نخدموا بالكونتمبوران. ديما نحاولوا نخمموا في ان موبل ايبوري غافيني فينو اللي هو ما ينكمبريناش الاسباس نتاعنا وما يفرضش الكولور نتاعو لي تكستور نتاعو لي فورم نتاعو على الصالون باش احنا كي ندخلوا معاه دي زوبجي وندخلوا معاه دي زيليمون ديكوراتيف ما يكونوا اون هارموني. ما نجيش يعطيك الصحه باش يقبلهم دي بريفيرونس تكون حاجه ايبوري وفينو ودي ليني سوبل ما نخدمش على دي ليني شارجي كومبلكس باش ما نتقلقوش احنا في الحاجه هذه. بخلاف هذاك عندنا اللوميير لازمنا كيف معناتها تكون اتودي وتكون منظمه كما قلنا احنا تبدا عندنا في صالون جينيرالمون يكون عندنا صالون سيجور وصالون شيجور ونجم يكون عندنا صالون مونجي كي يبدا ليسباس كبير. لهنا نوليو نعملوا لا ديفيرونس اونتر لي اسباس بريمو بالاكلاراج نجموا معناتها تكون دي سو فورم دو لومينير سسبوندو تكون كونسونطراسيون دو زون تاع دي سبوس دي سبوت وفهمت ونجموا نعملوا دي اباجور سور اباجور سور معناتها ابي معناتها بال الاباجور هذاك شحال تكون الاباجور اللي تحكي عليها. سينو نجموا مثال نعملوا صالون تاعنا ويبدا عندنا نفس الاسباس محلول على بعض ونعملوا معناتها اون بيبليوتيك هكا عندها دوبل فونكسيون. الفونكسيون الاولانيه هي الرانجمون سكوند فونكسيون هي ان بتي مور معناتها اعتبار ان مور سيباراتوار اللي يقسم دو اسباس ما بين بعضهم وحنا في دون لو ميم اسباس. سينو نجموا نعملوا فما ديمونتابل معناها فما موجود نجم نستعملوا اليوم تنحي تكون معناتها حاجه تتبدل مثلا حاسك بالاسباس نحي كل شيء ويرجع الاسباس كبير شويه مازال شويه بيزار بلوز او على تونس اما ياسر افيكاس حلوين على خاطر ملتي فونكسيونيل شكون ما يحبش موبل ملتي فونكسيونيل فهمت. وديجا الصالون انت تو قلت كلمه باهيه الصالون ديما اون بور معناتها لي زوبجي ملتي فونكسيون خاطر هي ديجا ملتي فونكسيون عندنا فيها نجموا نكونوا تقرا فيها فوالا دي انفيتي والا ما فما حد في الدار اكيو معناتها ايفينمون تنجم تعملوا في صالون وي انيفرسير انيفرسير وعندنا روطيات ودنيا كل شيء تقبل الصاله اسمع الصاله نتاع تونسي تقبل كل شيء انا حضرت في صاله في كل شيء فما كل شيء صحيح خاطر هذاك هو الواقع نتاعنا هذاك الكوتيديان هذاك الجو العائلي الدار ديما نحبوا كل شيء كان تقبلوا الدار نعملوا في الدار هذاك علاش احنا ساعات نتيحوا في السيرشارج في الموبل اللي هي حاجه دي بوان باش نقولوا عليها معناتها نجي ناخذ في الموبل نخمم انا عندي مثال 20 خاله و30 عم وتلموا بعد يوليو 60 نقعد نخمم انا كيفاش باش ناخذ يبدا ليسباس صغير ونمشي ناخذ كراسي معناتها 9 بلاس مثال لي كانابي 3 3 3 اللي هو بعد نلقى روحي دوفون لوبليغاسيون باش نقص منهم ولا باش نبدلهم بلاصتي فوالا خاطر سيرشارج على البلاصه دو بريفيرونس ناخذ الموبل اللي كي كونفيان معناتها الاسباس اللي عندنا احنا هذاك ومن بعد او كاو انا حاجتي معناتها باكثر بلايص نجم نخرج ونعملوا سيجور تلقاها احنا ديما عندنا سيجور انتيم نعملوها معناتها نخبيوها وقت اللي حاجتي بالموبل نخرج ونحطوا في الصالون فهمت دو بريفيرونس سورتو اون ايفيت لا سورشارج هذه ديما تيحوا فيها بياج تيحوا فيه خاطر تلزم بعض لازمك تنحي لازمك تنقص يعطيك صحه ونخليو ديما سيركيلاسيون ما ننساوهاش ديما معناتها اون بونس بور لا سيركيلاسيون معناتها ديما كي عندنا تابلو باس وعندنا الكنابي انا سؤالي ماشي في الحاجات هذوكم سؤالي ماشي في الحاجه هذوكم تاع بعض سؤال واضح شوقنا سؤال قبل البترول قبل كل شيء قبل اللي صاير في البلاد الكل فما سؤال صريح ويطرحوا فيه الناس الكل جوست ما في بالهمش اللي هما الكل يطرحوا فيه. انا كي نبدا في الصالون على روحي قايم ماشي الكوجين الله اعلم عليا باش نعمل علاش صباصيقي صغير ديما يضرب في الطاوله هذيك توا شوفوا حل فما ايتود تصير كنتوا انت نتاع الديكوراسيون معناها انت هو الديكوراسيون ريالمون راهي موجوده فسر لي خاطر الصباع بالرسمي ما عادش يتحمل معناها صباع صغير هذيك هي الوظيفه الوحيده نتاعو واللي ما يصلحش قال تعبير حتى شيء صباع موجود باش يضرب يا زاز نتاع البيت ديجا ديما ساق والا ساق طاوله الحل بليز الحل هو كيما نحي صباع باش نخسروا صحيح
باهي الحل هو نرجعوا له نتاع سور شارج تاع الموبل. ساعات يبدا عندنا سور شارج تاع الموبل تجي تحط كنابي والتابل باس معناتها اللي هي باش تكون في سونتر نتاع هو كيما قال ابن خلدون هو ميال بطبعه باش يمشي للزهاز بطبيعته يمشي يمشي اوتوماتيك دونك لازم تنقص له شويه في الاسباس مثالك هذيك هي البرنامج واضح. دونك تخلي البلايصه نتاع واحد وين يتحرك ويمشي الوي تي نتاع باش يجي متحرك في وسطها. معناتها انا عندي تابل باس وعندي كنابي نحاول لو مينيموم 35 سنتيمتر ما بين كنابي وتابل باس باش انا نخلي روحي كالبي نتاع ساق نثني ساقي مرتاح كي نقعد وكي نقوم ما نجيبش ندور ما نضربش. معناتها هذا لو مينيموم نخموا 35 اذا عندنا الاسباس اكثر نبعدوا اكثر تابل باس من لي 3 كوتي ولا 4 كوتي سولون لاجونسمون اللي عندنا احنا. فوالا فهمت ديما نعملوا هيك يمنع كيك اسباس وحتى المنظر يبدا مرتاح هكا مفرهده تبدا الصح. يعطيك الصحه حاول سويس تعمل الحمد لله الحمد لله ربي لقينا الحل من اليوم اسمع بعصريكم صغار في امان. نحي المبلغ في داركم اي مش هيك سقفوا قاعه خلي اي سينو بخلاف هذاك كي يبدا عندنا في الدار صغار معناتها صغيرات نتاع 2 5 10 نقراو لهم حسابهم. والله تقول تحكي عليه انا عملتها وانا صغير هكا عندي تراس لهنا ديجا. الضربه الوحيده اللي ضربتها في حياتي الطاوله باللار وانا بيسكو مازلت ما نمشيش وقتها دونك نحاول نتحرك طول في الطاوله في راسي. مغامراتك الكل حكيتهم اليوم. لا خاطر بالحق الناس الكل تعاني هذوما لازم اخي ولا يربطوني وانا صغير ما خاطرك انت تبارك الله معناها من انت صغير تنقص برشا ودور برشا. لازمهم هذوما يتخذوا اون كونسيديراسيون. معناتها تجيش تعمل لي تابل بالار في معناتها في الدار وانا عندي صغار معناتها ولا يبدا لي زونغل يبداو معناتها بوينتو. ديما نحاول لاونديسمون تاع لي زونغل فهمت. في الموبل نخدم شويه موبل اونوتور معناتها الكونسول تكون عاليه الطرف باش صغير ما يخلطش يديه باش ولا ما يخلطش حاجه ولا صغير مازال انكونسيون ما يعرفش شنو معناتها الحاجه هذيك. نحاول معناتها اون لي زيفيت لو ماكسيموم بوسيبل خاطر ما فيهمش اون ريغل جينيرال سوف في بيته هو معناتها مثلا ما ناخذش حاجه فيها الحروف هكا تبدا ندوره شويه ولا ديما فيهم شونفرا اللي يبداو لي زونغل باش ما نضروش صغير. احنا حتى لو كان اولا قبل لا طاح ديما تكون تيحه خفيفه ما تكونش اونغل ايغو والا بيتوا لبرا وكان زيد اربطوا لبرا معناتها عملوا نيشه صغيره اذا كان شي صحيح في الصاله نتاعك بيتوا لبرا وكان ما فماش حل. سينو بخلاف هذاك كي ما قلت لك عندنا صغيرات نقروا لهم حسابهم في الصالون نخليهم ان اير دو جو صغير. معناتها شنو ان اير دو جو مش نعمل لهم انا اسباس دو جو في وسط الصاله جوست خليهم اسباس صغير ديجاجي وتكون البلاصه نتاعو في القاعه نعملوا لها موكيت ولا تكون معناتها موكيت نقصد تابي حاجه والا ديل ديبي نعملوها موكيت اون بي في سي باش صغير ما خاطر الكغلاج بارد يمرضوا ويتيح برشا الكرش وكذا. دونك دو بريفيرونس تكون حاجه اون بي في سي والا اذا احنا فتنا ليتاب هذيك نعملوا معناتها نعملوا تابي معناتها هذاك هو الحل في الكا هذا يكون تابي. دونك اسباس صغير هكا بعيد شويه بعيد على وين يلقى صغير راحته على الاقل. هو بيدو الاسباس الصغير هذاك يكون سيباراتوار ما بين سالا مونجي وسالون ولا سيجور وسالون. هكاك ندخلوا في الاسباس هكاك ندخلوا في البيتش فيها وسولون السيرفاس. احنا مش عندنا سوبرفيسي كان كبر عندنا نعملوا الحاجه هذه ما عندناش نولي نحطوهم في بيت ولا نطردوهم من الدار كما قلت. فهمت باهي هذوما تو نورمالمون احنا اللي معناتها الحاجات اللي لازمنا ناخذوهم اون كونسيديراسيون باش نوصلوا بهم لان ميناجمون بارفي نتاع الصاله. دونك 100% كافيه روحها قد الاسباس قد الصاله اللي خديتها لي فورم اللي فما في الصاله نتاعك. اللي فما في الصاله هذيك حاجه اخرى اون بور لا تيلي اونكاسترابل في الحيط باش في جديد توا في جديد خاطر الاسباس تربحوا هذاك معناتها توا ما عادش فما الاسباس الكبير فيو كو العقار غلا وكل شيء معناتها ولا غالي دونك الناس باش تطيح في بياج نتاع صالون تبدا صغيره. التيلي اونكاسترابل وديما اونيفيت باش نحطوا التيلي في صالون تبدا في حيط والكنابي من الجهه الاخرى اللي عندنا يكون فيها باساج هذيك داكوردو. دونك ميرسي بوكو عاطف بتيتخ عندنا شكون باش يستحقق خاطر عندنا ضيف لهنا بحذنا هو باش يعرس بتيتخ يستحقق كي باش يكمل داره قاعد يبني في داره كي يكمل بتيتخ يستحقق. تحيه الخبايب تحيه ميرسي بوكو. دونك انت هذه الاسوس نتاع عاطف اليوم اللي يعاونكم ان شاء الله يكون نفعكم. كاب اف ام الكلمة ليك.